مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت من الناس اللي بتعاني من الأرق والتوتر وما بتعرف تنام فهذه الحلقة إلك، لأنه بحلقتنا لليوم رح نحكي عن نبتة ممتازة جدا في تقليل التوتر والإجهاد وإدخالك بسهولة في النوم وزيادة كفاءة النوم أثناء النوم. 13% من الناس اللي بيعانوا من الأرق بعرفش ليش حسب الاستبيان بياخدوا قهوة قبل النوم عشان يتمرمروا أكثر في ليلتهم الطويلة، بينما الباقين بيختاروا نباتات ممتازة لتهدئة الأعصاب. ف40% من الناس بيحبوا يختاروا اليانسون والنعنع قبل النوم، بينما 40% الآخرين كلهم اختاروا البابونج. حلقتنا اليوم رح نحكي بكل بساطة عن نبتة البابونج. ايش هي الفوائد الجبارة لهذه الزهرة المنتشر شربها من قديم الزمان؟ بحلقتنا اليوم رح نحكي عن هذه الفوائد الجبارة على صحة النساء والرجال، حنحكي عن فوائدها للنوم وللسكري ومقاومة الإنسولين والدورة الشهرية، بالإضافة عن نحكي عن مين ما لازم نهائي ياخدها وهل هي بتأثر على الحوامل، وإذا بدنا ناخدها كم كوب نشرب منها باليوم أو ناخدها مكملات، وأكيد متى أفضل وقت ناخدها وكيف نحضرها. كل هذا وأكثر رح نحكي فيه خلال حلقتنا لليوم. لكن في بداية الحلقة كما تعودنا اكتبوا لي بالتعليقات كيف بتستهلكوا البابونج وإمتى ولإيش بتستخدموها. ترى مع تعليقاتك بقراها الجميع وممكن جوابك يستفيد منه الآخرين. أكيد بداية حلقتنا اليوم جيب ورقة وقلم وكاسة ينسون أو بابونج، خلينا نحكي عن كل التفاصيل. شاي البابونج أو زهرة البابونج من المشروبات المنتشرة في العالم العربي والمعروفة بقدرتها على أنه تخلي الشخص يقلل التوتر يدخل في النوم ويحسن كفاءة النوم. بتساعد في مشاكل المعدة والدورة الشهرية. بيستخدموها الأمهات، بعض الأمهات السفاحات، عشان يخلوا أولادهم الرضع يدخلوا في نوم عميق ما يصحوا طول الليل، بغض النظر عن سلامة ونمو أطفالهم اللي ضروري إنهم يصحوا عشان يرضعوا في الليل. بيستخدموها العديد من الناس في الطب البديل، وممتازة هذه النباتات بسبب وجود الفلافينويدز أو المواد المضادة للسرطانات والأكسدة، بالإضافة لوجود المادة الأبيجينين، المادة الطبية الفعالة المميزة للبابونج. أما إذا بنتحدث عن فوائد البابونج، فالبابونج غني جدا في المادة الفعالة الأبيجينين. مادة الأبيجينين مش بس موجودة في البابونج، بس هي برضو موجودة في البقدونس والكزبرة والكرفس وحتى الزعتر. هذه المادة فعالة جدا في تقليل التوتر والإجهاد، ولها فعالية في التخدير، فبتخلي الشخص يدخل بالنوم بسهولة. بتأثر هذه المادة الفعالة على قدرتك على النوم من خلال رفع قدرتك على النوم وزيادة قدرتك على الاستمرار والبقاء بالنوم بدون تقطع. عشان هيك يوصى بالناس اللي عندهم أرق باستخدام البابونج كشاي قبل النوم. لما انت بتستخدم البابونج كشاي قبل النوم، حسب بينت الدراسة لمدة أسبوعين، شافت انه السيدات اللي استخدموها كانت نومهم تحسن أفضل بكتير من السيدات اللي ما استخدموا البابونج في أحد الدراسات. واستخدام 270 ملغ من البابونج يوميا لمدة شهر بينت زيادة سرعة الدخول في النوم العميق 15 دقيقة أسرع من السيدات اللي ما بيستخدموا البابونج. أما الفائدة الثانية لشرب البابونج فهو ممتاز جدا لصحة الجهاز الهضمي والأمعاء. فالبابونج بقلل الالتهابات في الجسم بشكل عام وبقلل التوتر في الأعصاب، فبالتالي تقليل الالتهاب بقلل الآلام المرتبطة بالتقرحات في الجهاز الهضمي كامل، بالإضافة أنه تهدئته للأعصاب بقلل التوتر والقولون العصبي. قاتل للبكتيريا، فبالتالي بقتل البكتيريا الضارة الموجودة في أمعائك وقولونك، وبقتل جرثومة المعدة اللي بتتراكم في معدتك، لأنه بيريح الأعصاب وبيريح الإفرازات المخاطية، الإفرازات لأحماض المعدة، بيريح الناس اللي بيعانوا من قرحة المعدة، وبالتالي بيسرع في عملية استشفائها بسبب قدرته على تقليل الالتهابات. وهون وصلنا للفائدة الثالثة من شرب البابونج، إنه بكل بساطة بيقلل الالتهابات في الجسم كاملة. تقليل الالتهابات في الجسم وتقليل التوتر من خلال تقليل الكورتيزون معناته هو رفع لجهاز المناعة عندك، ولما يرتفع عندك جهاز المناعة معناته بتقل تعرضك للتوترات الناتجة عن التعرض للمرض، وهذا بكل بساطة بيقلل لك السكر في الدم. الفائدة الرابعة لليوم هو أنه بيساعد على تخفيض قراءات السكر في الدم. من أهم أسباب ارتفاعات السكر في الدم هو ارتفاع التوتر اللي بيرفع الكورتيزون اللي بيصنع السكر، بالإضافة لتراكم الالتهابات في الجسم واللي بطبيعتها بتتلف عمل البنكرياس وبتزيد مقاومة الأنسولين في الكبد. استهلاكك للبابونج زي ما بينت بعض الدراسات اللي استهلكوا البابونج ل8 أسابيع بينت انخفاض قراءات السكر عندهم
بعد الوجبات لما أخذوا البابونج 3 أكواب في اليوم بعد كل وجبة بياخدوها. أما النقطة الخامسة لليوم فهي أكيد مهداة للسيدات والآنسات. إذا أنت من الستات اللي عندك مشكلة في آلام الدورة الشهرية الحادة جدا وبتضطري تاخدي مسكنات أو تعطلي عن دوامك، فإلك هذا الشراب اللي هو شاي البابونج. شاي البابونج بقلل التوتر والإجهاد وبهدي الأعصاب، فبالتالي بتقل آلامك وبتقل آلام انقباض الرحم عندك. الشغلة الثانية إنه بطبيعته بقلل من إفراز الإندروجينات الموجودة عند السيدات، يعني بيساعدك من التخلص من أهم أسباب تكيس المبايض واللي عادة بتسبب الآلام الشديدة في الدورة الشهرية عند السيدات اللي بيعانوا منها. أما النقطة السادسة فهي مفيدة للرجال والنساء. فشرب البابونج بيزيد الخصوبة عند كل من الرجال والنساء، بيرفع التستوستيرون الأندروجينز عند الرجال وبيقللها عند النساء. عشان هيك بيساعد أو بيبين الدراسات إنه بيساعد بتقليل أعراض متلازمة تكيس المبايض. فهو بيقلل الالتهابات وبيقلل السكر في الدم، معناته بيقلل مقاومة الأنسولين، بالإضافة إنه بيساعدك تنامي فبالتالي بيقلل الكورتيزون، فبرضه بيقلل السكر، بيقلل مقاومة الأنسولين. وتكيس المبايض هو مقاومة أنسولين. عند الرجال بينت إنه استهلاكهم للبابونج بيساعد على زيادة التستوستيرون وتقليل الانخفاض فيه مع الزمن والوقت. وهون وصلنا لفوائد وجود الفايتوكيميكالز ومضادات الأكسدة الموجودة في البابونج. البابونج مش إشي غريب عجيب فيه، هو حاله بحال كل الورقيات الخضراء والخضار والفواكه الغنية جدا بمضادات الأكسدة. مضادات الأكسدة وجودها بيمنع اللي هو الشوادر الحرة أو الفري راديكالز اللي بتسبب السرطانات. فوجدوا ارتباط البابونج واستهلاكه مع انخفاض احتمال إصابتك ببعض أنواع السرطانات والعياذ بالله، يعني زي سرطان الجلد أو سرطان القولون، بالإضافة لسرطان الثدي والبروستات الرحم والمبايض. وبينت بعض الدراسات على 600 شخص إنه الأشخاص اللي بيشربوه من 2 ل 6 مرات في اليوم بتقل احتمالية إصابتهم بسرطان الغدة الدرقية والعياذ بالله. وأما النقطة الثامنة من فوائد البابونج، وقبل ما ننتقل عن كيفية استخدامه ومتى والمحاذير، فوائد البابونج برضه للبشرة. فممكن تستفيد أنت من البابونج بأنك تشربه، فبيقلل الالتهابات وبالتالي بدعم صحة بشرة جيدة جدا. لكن برضه ممكن تستخدم منقوع البابونج بعد ما تغليه وتبرده بأنك تحطه على الجلد، وله خصائص جدا طبيعية وممتازة لنضارة البشرة. فهو بيقلل الالتهابات وتورم وتحسس البشرة. 2 له خصائص ممتازة في قتل البكتيريا الضارة والفطريات، فبيحسن لك هذه البشرة. والناس اللي بيصيبوا بالجروح أو بيصير عندهم كدمات لما بدهنوا البابونج بيسرع من استشفاء هذه الجروح وتعقيم هذه الجروح ومنع التهابها. أما إذا بدنا نتعلم كيف الطريقة المثلى للاستفادة القصوى من شاي البابونج، بكل بساطة بنغلي المي بالأول، وبس توصل المي لدرجة الغليان وتغلي بنحط عليها البابونج وبنتركه في الماء المغلي من 5 إلى 10 دقائق. بعد ذلك بنطفي النار وبنتركه كمان 5 دقائق يسكن، بعدها بنشربه وصحتين وعافية إلك في مشروب البابونج. طبعا للدهن بدك تستناه ليبرد، بعديها بتعمل على دهنه على البشرة. وخلينا هون نجاوب على السؤال، هل بنقدر نستهلك البابونج يوميا بأمان؟ فالجواب أكيد بتقدر تستهلكي أو تستهلك البابونج يوميا بأمان. بس قديش الكمية اللي نشربها حتى تستفيد من الخصائص العلاجية اللي في البابونج؟ الكمية الآمنة أو اللي بوصوا فيها حتى لما بتاخدوا سبلمنت من 900 ل 1200 ملي جرام، يعني من 1 إلى 4 أكواب من البابونج في اليوم. فحتى تقدر توصل للنتائج الطبية اللي موجودة في البابونج بدك تشرب من كوب إلى 4 أكواب في اليوم. وعادة الدراسات كانت اللي قرأناها بتحتوي من 3 ل 4 أكواب من شربك للبابونج باليوم. حتى تقدر تنام بكفيك تشرب كوب واحد قبل ما تنام، وهو كفيل يهدي لك أعصابك ويدخلك في النوم خلال ساعة من وقت الشرب لهذا البابونج. أما إذا أنت من الناس اللي بتشعر بعسر الهضم وآلام في المعدة بعد تناولك للطعام، فشربك للبابونج بعد الوجبات كاسة أو كوب بعد بنص ساعة ممكن يساعد في تهدئة آلامك والغازات والنفخة الموجودة عندك. إذا أنت من الناس اللي عندك مشاكل في تقرحات في الأمعاء، فما في أفضل من شرب البابونج، وإذا حطينا عليه قرنفل بصير أفضل إنك تشربه صباحا على الريق.
أما المحاذير من استهلاك البابونج والأشخاص اللي نهائي ما لازم يفكروا يستخدموا البابونج إلا كمشروب هيك من فترة للتانية، أكيد هم الأشخاص اللي بيستنوا عملية، لأنه البابونج مميع للدم. فأسوأ إشي ممكن يستناك في عملية، الله يشفي مرضانا جميعا، إنه ما يصير التئام للجروح ويكون الدم فيه ميوعة، وبالتالي بيزيد فرصة احتمالية النزيف. الأشخاص التانيين هم اللي عندهم احتمالية تجلطات في الدم وعم بياخدوا وارفرين أو أسبرين مميعات. يعني البابونج من الأعشاب المميعة للدم، فبالتالي أنت بتزيد ميوعة الدم وبتزيد مخاطر النزيف الداخلي عندك في الجسم، ما لازم تستخدمه كإشي علاجي. الشغلة الثالثة، السيدات اللي بياخدوا حبوب منع الحمل، البابونج بيزيد الخصوبة بقلل الاندروجين والاستروجين عندك، فاستهلاكك للبابونج مع حبوب المنع الحمل بيزبطوش مع بعض، يعني على الفاضي، يعني ممكن يصير حمل بس لأنك بتاخدي البابونج. الشغلة الثالثة أو الرابعة، إذا أنت من السيدات اللي بتحاولي تتخلصي من طفلك ومن صوته وبدك إياه ينام النوم الطويل وهو لساته أقل من 6 أشهر وعمالك بتعطيه البابونج، فهذا بنسميه حرام عليكي. ما تعطي رضعة بابونج. الأطفال في عمر الأقل من 6 أشهر حصرا لازم يشربوا فقط الحليب اللي هو من ثديك أنت. ما تعطيه أنت البابونج عشان تسطليه وتخدريه وتخليه ينام من الليل للصبح وتفكري حالك شاطرة وبتعرفي في الطب البديل. أنت بتأذي طفلك اللي بيحتاج يرضع منك كل 2 ل3. بالإضافة أنه ما لازم ياخذ البابونج أي شخص بيعاني من الحساسية من الأعشاب اللي بتشبه البابونج. يعني إذا أنت شربت البابونج وصار عندك قيء أو حساسية في الجلد أو ضيق نفس أو عيونك صاروا لونهم حمر، فهي رسالة من جسمك إنه ابعد بعيد عن هذا المشروب، عن هاي الزهرة، شوف نبتة تانية تقدر تشربها. بنهاية حلقتنا اليوم شاركوني بالتعليقات، هل أنتم من الناس اللي عندكم حساسية أو بتستخدموا البابونج حتى تقدروا تناموا وتقللوا التوتر؟ هل كنتوا تعرفوا هذه الفوائد؟ خلينا نتناقش بالفوائد اللي أنتم بتعرفوها وأنا ما ذكرتها عمدا. خلينا نتناقش فيها بكل التفاصيل. لا، مناقشتنا بتفيد كل حدا بيقرأ التعليقات تحت الفيديو. بنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم أكيد نشره. ما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة أكيد إلك. أكيد اعملنا لايك لأنه بتشجيعك إحنا بنستمر، وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج كلينت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، تويتر، وحتى التيك توك. وأكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة بالمقال المثبتة بالتعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وإذا بدك معلومات إضافية عن فوائد اليانسون اللي بيساعد برضو على النوم، اكبس على الحلقة اللي هون، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.